السلام عليكم اسويثمات منيح ان شاء الله رقاقك نيت مليح نهار كي شتي تشارك خغروم كي خغروم نهار نغروم نوفاراني تزدا سبحان الله طست منيح ان شاء الله هذا شنو تعجب قشنت كي ثقه ماني توقي غسمو ام ثفوشني خمس واضشتني تعاود قصت وها امو كيخت ورنت يفض يعضب يطغي يمو السيمانه كيمري طغي يمو يعضب سورتو ملي قلتي كونجيلاتور مو عادي حماشي تكسنتي من بعد يتزدا سبحان وقامني تكيختز كرامبورغر توالنت يتزدي الصباح وعاود كيختز ساندويتش حيت سوجد اغروم السيمانه شحال كيختي كونجيلاتور باش زدت الساندويتش من بعد روح شد في البطبوطه موات وانا تغاو نجم قراوه وانا نمشي ديوسا ما شاء الله يزدا سبحان اش كاش ندير عزم خيشتنت مني ان شاء الله هذا شنو تعجب توالنت ويعجن ويقي كاماش نور قطني في سوس الطازمط هذا اخر هذا كنت مره ماناش انت يعجبنت وانا تمشي ديوسا ما شاء الله تبارك الله يزدي الصباح هاكاد هتسون تما كواتا يقرقه وزي عماد الساندويتش تزدا سبحان تمني ان شاء الله يتماداكم يعجب فهم ديك هذه الطريقه ما تزعمش تسكي حتى يكمل فيديو او مينيخ صحاف توركم يفهم ديك كيدي لا غوسيت تمني ان شاء الله هذاكم يعجب. بسم الله كومونسي خاطر حرامي النخ غاري 200 ملي وشفاي يحمى 200 مليلتر متسقن ومن حمان جذن وها كيف لا كونتيتي 2 مجارين اوراق الجخ من بعد تيليزي خشمرر وها غاري 50 مليلتر نزجت شويه نجمرح 2 طنجرين السكر 2 طنجرين الخماره 50 غرام الزبده شويه الزريح حتى السيزام من بعد اني باش تسقان هكا وقع ماني توداري باش تسقان توالنت هكا سيزام شويه السانوج حتى وين وسني تعجب السانوج مالي تعجب باش السانوج قلت دايس قلت سانج السانوج هاتو قلت وسني تعجب شا فينا انتجخ من بعد ازز نتزوق من بعد فوالا هاكا فرينه على حساب اخلط. بسم الله 200 غرام 200 ملي ومان 200 ملي دو تياد 200 ملي لي تياد sucre de cuillère, la levure de boulanger de cuillère. Je mélange un petit peu. 2 blancs d'œufs, 50 g de beurre, 50 ml de l'huile. Ça c'est après. Un peu de sel et la farine. Je mets petit à petit jusqu'à je obtenir la mélange homogène. فرينة شوية حتى تحصلخ باش تسقان حصلخ ماشي باش يصرى كري خصو تريبو يوزرو يتريبو يقصح با ترو دور با ترو ليجي. سخب من بعد شتي ديك لا كونتيتي نيشان شحال هي شتي بسواد دايا فيديو شازي مرات التوخت مرات ورانت التوخت هزوت لا كونتيتي وستفهمن جنتايا كومونتير شنتي ديك j'écris toujours les ingrédients de la recette en bas de la vidéo. Si jamais je l'oublie et vous me laissez le message mes soeurs après je l'écris après normalement en français, en arabe, en espagnol et en anglais. Voilà.
Maintenant, je peux pas pétrir à la main. Je mets de la pétra de la machine. Heureusement, je vais faire la machine. Ça fait 810 grammes de farine, 810 grammes de farine. Là, c'est un peu dur, c'est chouette, mais je mets l'huile, beurre, de blanc d'œuf. Ça y est, j'ai mis de la pétra. Je le pétre bien. On revient après. Ça يدق مليح. هاد الكريمه شينا يدق شويه. Ça en est chouette au cheveu. Je rajoute un peu de lait. Au départ de la farine que je mets. Alors ça farine et guerre. كنت خصها تحسبنت 450 مليلتر جوا من دو شفاي. كنت 225 مليلتر شفاي 225 مليلتر ومن. J'ai mis 450 ml de liquide, mais vous pouvez mettre 25 ml d'eau tiède, 25 ml de lait tiède. Ça y est, c'est comme ça, c'est nickel, c'est bon. صافي قاشنت حتى رامي تجمعي القاعه ماشينا توالنت تجمعيت توالنت قصيت هاي يبقى صافي صافي قالت باني وثني جدي كويسيات باش هذا استعرق سكرشوت نزلت تشمرات باش بدا يصير السق je mets un peu de l'huile végétale. Comme ça colle pas sur le bol. Voilà. Ça mérite de regarde. Il n'est pas dur, il n'est pas trop léger. Ça se fait lécher, ça se fait lécher. La face c'est je mets le film et je laisse reposer 25 minutes à une demi-heure. Ça dépend de la température de la cuisine. Si je plat de travail, je vais الطابرة حتى يسمن غاز نعقب. مني نعقد يسمن بلا تحرامي لنا. بسم الله شويه نزجت كفاسينو الغازي خاص السفر كازني لايس باش خاص الصاص غاديم الكفاسينو الزجت باش تقفوا الفارينه الزجت وها قسمت على حساب نشنتي على حساب غرومي تازو تكن كموين مزيان قناره غروم سبيسيال نار ينوري تدك تحلوشين باش هذا نديك ساندويتش نخدمو شي حاجه فوالا جي ارتاح شوي حيت نزلت كفاسينو حيت تكفو الفارينه غروم رمضان
نكمس باش ناخذ السفنج تسنكا باش ناخذ السفنج صافي. غنبقى نسخنو كيف الباقا ملي تيتراستا خاطر تصدير رمضان تاختيني ندسي حنجان نيتيلا نخطو فيتور نخدت الشمامو شي حاجه ممشى نقطعو هنا باش نتحمر من بعد الساندويتش على حسب الساندويتش الزوق صافي. دوكا هاد الشفا دابا طحنت شويه خاصني نكثر جات شي ليجير شويه نتمجد شويه الشفاي خاصني نكتم مزيان نقلب تيبقى لي مدلين على حساب النشم صافي. كمرخ ما خاصها تزوقن ما خاصني تجن تا مني جن تا مني نزوق على حسابها من بعد على حساب شنو سواج نتامو نيخ كل ثنينه مو كنت سامع باش ندير فما شنو الورده زيد السني هاد الجوج غادي يسمن حتى غادي يعاود يوفى غادي غازل عقب هذاك كفارن فهمت نولي تقصخ وصافي تسخنو الشراب صافي. وخا غادي يسمن حتى يسمن ما غاديش تعقب صافي. حامي النخ يفازر مني جات يخمر كيخا شوتو الشفاي لو جون دوف افيك ان بو دو لي جو ميلونج بيان غتخلطو مليح je badigeonne toutes les pains ou toutes les brioches. C'est pas un brioche mais c'est un pain, mais comme un brioche. كاين شنو بريوش un petit pain تحمر badigeonne tout ça صافي. باديجوني خمرة خاصك شويه لي غراني جي خاجينات شي تعجيبه يورون خميت لي دايس باش سقانا لي غرانا سانوج اجنجلان خصك تنتسا وستكنتشا فيني ناس الجنجان راح يحطوا الموسني تعجب شويه السانوج شي تعجبي لي السانوج ما كيخدموا القرا صافي. حامي النخ تحمي خفران ماكسيموم جيغ تحمى روخا هذا السيدفخ السيدفخ تي باغيتيني ني خغرو ما يكيغ تمنيخ ان شاء الله سويت ما داش نتعجب صافي. هاكاش نتا تحرمي النخ كمرخ يوزدي الصباح ما شاء الله كيغ شويه تم مزيانين هذا سندق همبرغر حنجان حيت كيغ نشكيغ الدوبل من بعد باش هذيك خدي نيبيرا غادي تكسخدي السيمانه زدتك حنجان لي ساندويتش يوزدي هذا باش شنو البونج يوزد سبحان تقمنيت تورنت هاكاث شاد مشي ديوسا يلا مكنتس انيس نش طاوينو وسني تعجب انيس غيختنا نتني غاس انيس قلنا يشنتي منني ميمس غيرانيس لي غراند انيس مالت ورنت تزدسي الصباح الطاس وغيختي كرامبرغر وقمري تعاود غيختي الساندويتش تزدي الصباح ما شاء الله. تمنيك ان شاء الله يتماسويت ما هذاكم يعجب ومني خاط مرات ناني ان شاء الله وليت تمشق بالما تفهم الجمعي جمعي كومونتير
ابوني مع غوصة الترفيه ومني خضورة ان شاء الله بسلامة.